إذا كنت من عشاق الطعم الراقي وتدور نظافة درجة أولى، لازم تجرب مطعم علي شفي الفرع الثاني اللي فتح جديد. تعال احكي لكم شنو عندهم. المطعم يقدم لك فلافل بالصمون الكهربائي والحجري، طعم خرافي، ويا حمص بطحينة وبيتنجان وبتيتة، وعندهم قاص وشاورما وصاج دجاج، وطبعا الدجاج عراقي خالص ذبح محلي، ما يتعاملون بالمستورد نهائيا. وعندهم فاهيتا وجميع انواع البرجر، برجر لحم، برجر دجاج، وعندهم برجر اسمها العالمية وزنها 150 غرام، كلها لحم عراقي خالص 100%. وعندهم برجر ب 3000 بحجم اقل بس نفس الجودة. فلافل عندنا، همبرجر لحم، همبرجر دجاج، فاهيتا دجاج، زنجر، فيلر، تويستر، ريزو. وأمانة الله احنا نشوف اللحم قدام العالم، اللحم العراقي ينزل نطبعه قدام العالم. اللي يميزهم عن غيرهم يزبدون الصمون بالزبد الحر حتى ينطي نكهة وقرمشة، ويخلون جبن وأعشاب خاصة بيهم تنطي نكهة ما تنوصف بصراحة. وعندهم جلسة خارجية وعندهم سفري ودليفري، والمطعم مفتوح 24 ساعة ومستعدين لتجهيز الحفلات والمناسبات بأي وقت. والمشروبات كل شيء متوفر، لبن وبيبسي وميرندا وغيرها. والأهم شعارهم النظافة أولا، وفعلا لمستها وشفتها بنفسي. العنوان شارع الكفاح الصدرية مقابل كاهي وقيم الرسول، مطعم علي شفي، طعم يبقى بالذاكرة.